شاء الله يوسف كما يقولوا كي تكون في الفريق الوطني. الحمد لله ربي وفقني باش كنت في القائمة هذه. نشكر المدرب اللي دار فيها ثقة، ان شاء الله نرجع له الثقة هذه في الميدان ان شاء الله، ونكون عند حسن الثقة ديالو. الحمد لله كما نشوفوا المدرب قال هو اللي ديسيدي. الحمد لله انا شافني بلي نقدر نمد الاضافة. داير ما فات فلاش انا هضرت قلت ولا المدرب يقدر يشوفني نمد الاضافة ان شاء الله نكون معاهم. الحمد لله لحق الوقت ان شاء الله نرجع له الثقه هذه ان شاء الله. بيان سور اي فريق ولا اي منتخب سورتو هكذا كيكونوا معاك دي زاتاكون كبار، انا راه ان شاء الله هذا الستاج ندخلو ان شاء الله نخدمو كما يقولوا باش نمد كاع واش عندي ان شاء الله، لما لا نفرض نفسي. جوبونس ما موش يعاني في الهجوم المنتخب الوطني ان شاء الله، لما لا نقدم اضافه. نشوفوا اسلام سليماني هو هداف تاريخي المنتخب، مازال يلعب في المنتخب، وانا كل ما يلعب يمد. بغداد بنجاح ثاني، مام الأجنحة ثاني، إن شاء الله نكون مد إضافة إن شاء الله. جزائر تيوب أول قناة إلكترونية في الجزائر.